ازيكم عاملين ايه؟ دي الحلقة التانية في سلسلة مقارنات المطاعم. احنا بنعمل كل اسبوع كده تصويت، وبناء عليه بنختار احنا هنعمل مقارنة لأني مطاعم او لأني اكل. يعني بحاول اشارككم ايه الحاجة اللي انا عامل عنها الفيديو، بحيث ان الفيديو يكون حاجة انتوا بتحبوها او حاجة انتوا هتختاروها او بتطلبوها كتير. نجرب كذا مطعم ونشوف ايه افضل حاجة، ونحاول بشكل موضوعي نقيم المطاعم ونعرف ايه اكتر حاجة مناسبة لينا. اخر فوتنج اخترتوا الكريب، اخترتوا الفرايد تشيكن. فانا جبت من 4 مطاعم: كريب كومباني، سيتي كريب، خبازينو. على فكره خبازينو انا جربته اكتر من مره، ممكن يكون هو مش مشهور قوي زي سيتي كريب او كريب كومباني، ولكن هو انا جربته ولقيت ان هو كويس، مستواه حلو. قلت نجيبه ونجربه النهارده ونشوف بقى هل هو فعلا مستواه كويس مقارنه بالمطاعم التانية. وجبت من جاد. انا عارف ان جاد مش خاصص في الكريب، ولكن كان تركيزي ان يكون حلقه مفيده، بحيث انك انت لما تتفرج على الحلقه تخرج من الحلقه بمكان يكون منتشر او براندات معروفه او متواجده في اماكن كتير، بحيث بعد كده تعرف تختار منها يعني. فيلا بينا نبدا على اول حاجه، واول حاجه جت بسرعه قوي، هو كريب كومباني. سعر الكريب 65. كل الكريب اللي جبته هو فرايد تشيكن او زنجر يعني. بس الاول على كل ده متصور، الواحد بيصور لوحده، ف واحد بيتصل، فكويس ان انا طمنت. فغالبا الواحد لما يجي يتصور بيكون معاه اكتر من شخص، يعني بيكون هو الشخص اللي بياكل او بيدوق او حد بيبص على الكاميرا يعني وكده. هم عشان انا لوحدي فقلت اطمن ان كل دوت كله تمام والسيتنجز تمام. فلقيت ان خبازينه بيتصل، غالبا واصل، هروح اجيب الاوردر واجي بقى. اديت لاخويا الفلوس عشان هو يحاسب يعني، وانا ايه عشان الواحد جاع اصلا وعايز ياكل الكلام ده. تعالوا كده ايه نفتح. انا اتاخرت صراحه في الاوردر ان انا افتح الاوردر ده، بس شكله حلو قوي. اتمنى ان هو يكون باين عندكم، شكله جامد جدا. ناخد بقى ديت، اشتريتها من ماركت كبير، كان مكتوب عليها مش عارف سكينة حلويات حاجة كده، عارفين اللي هو بيستخدمها في بتاعة البسبوسة. المهم يعني يبدو لي كل حاجة تمام للحظة الأولى. أوريكوا شكل الكريب عامل ازاي. تمام يعني مفيهوش أي كومنت صراحة. بس ناكل كده ونشوف بقى ايه الموضوع ايه. افتكرت ان عجين الكريب مسكر او فيه سنة سكر زيادة، بس مدوت لوحده لقيت ان هو لا مفهوش سكر زيادة. هو الكاتشب اللي بيعملوه غالبا هما بيعملوه بنفسهم او اما هما بيشتروه من شركة بتعمله. سكر زيادة سنة صغيرة بس مش هيضايق. طبقة العجين صراحة ممتازة. في جوه بيف، سموكد بيف تقريبا سموكد بيف. ديز كريب كويس، 65 جنيه. مش عارف بقى 65 جنيه ده هل هو كده متميز؟ هنعرف من الحاجات التانية اللي احنا جبناها ونشوف. انا بالنسبة لي كويس مظبوط، صوصات كويسة، الخامات الفراخ اللي فيه فراخ حقيقية مش فراخ مفرومة او فراخ مجمدة، حاجة حلوة. ويا جاب لي الخبزين كده، فاضل جاب. ماشي، كلفته بالمهمة دي بما ان انا المنتج والمصور واللي بياكل وكل الحاجات دي. طيب سيتي كريب 60 جنيه. كل الاسعار ديت من غير خدمات توصيل ولا الكلام ده. بعت معاه مايونيز وكاتشب. كريب كومباني ما بعتش الكلام ده، ودي حاجه تحسب لسيتي كريب. ريحه التتبيله اقوى مبدئيا كده، جه ريحه التتبيله تبدو اقوى في سيتي كريب، وانا مش شايف ان في فرق مبدئي يعني بينه وبين كريب كومباني. نجيب الاتنين قدام بعض كده. ده سيتي كريب، ده كريب كومباني. يعني مفيش فرق ما بينهم كشكل للعجين كده، مفيش اختلافات كبيرة يعني. تمام ماشي، بسم الله وناكل. بسم الله.
سيتي كريب سبايسي اكتر، كريب ممتاز، ولكن طبقة البريدنج اللي فيه على الزنجر من بره مش مخليك تحس ان فيه فراخ قوي. تتبيلة اقوى، مش شرط عشان التتبيلة اقوى يكون بريدنج اكبر، لا مش شرط خالص. هي كمية التوابل المحطوطة، الفلفل الاسمر، سبايسي، الشطة، الباودر، كل الكلام ده هو اكتر. ممكن في النص كده وانا باكل هتديك احساس بالبريدنج زيادة. صوصات كويسة مظبوطة. الطبقة الخارجية زيها زي كريب كومباني، ما حسيتش باختلاف. سيتي كريب بعد حط مناديل ومايونيز وكاتشب. اوقات ناس بتحب ان هي تزود كمية المايونيز او الكاتشب، فده هيكون اوبشن كويس ليكم. سبايسي اكتر، توابل فيه اكتر. طبقة البريدنج بس لو يعني قلت شوية والفراخ حجمها كده بقى هتبقى افضل. يعني طبقة البريدنج اللي هي الطبقة اللي بره على الفراخ واللي بتقلي مثلا بيحطوها في البقسماط، في الدقيق، في الكلام ده، فهي الطبقة دي ممكن هنا غالبة على طعم الفراخ اكتر من طعم الفراخ ذات نفسه. ولكن انا بوصف الموضوع، مش بحاول ادخل ذوقي قوي في الاكل، او مش بحاول ان انا افرض ذوقي في التقييم، عشان كل واحد يختار بناء على الذوق بتاعه. خبازينو، والراجل اللي انا حطيته معانا في المقارنه النهارده او في الفيديو عشان تجربي معاه الايجابيه. معظم الكريب اللي فات هو جبنه موتزاريلا وكاتشب ومايونيز، جبنه رومي وخضار. تمام. طبقه العجين مبدئيا زي ما انتم شايفين مختلفه عن اللي فات. ممكن تبقى دي يعني كريسبي سنه صغيره اكتر منهم. الكريب صراحة بتاع خبازين النهاردة مش احسن حاجة. ما فيش حاسس ان في كاتشب اصلا، في كده لون بينك، ولون البينك ده يعني مش كاتشب، بيبقى صوص كده شبه الكاتشب. اعتقد ان هو بيبقى كواليتي اقل يعني، دي تجربتي. معاه خضار، في جواه طماطم وجواه فلفل رومي. طبقة العجين كويسة، واخدة طبقة كريسبي كده خفيفة. الفراخ يعني خليني كده ادوق لوحدها. هي فراخ مش مفروم، فراخ مستوية زيادة عن اللزوم، تتبيلة ضعيفة خالص. فالصراحة لا، انا شايف ان هما كانوا احسن من كده، او انا جربتهم في وقت تاني كانوا احسن من كده. ممكن بقى عندهم ضغط، الله اعلم يعني. بس صراحة لا، يعني لحد دلوقتي خبازينه يجي في اخر مرتبة. نيجي الجاد، واللي هو سعره 60 جنيه. حاطط واحد كاتشب، افتح وباكج. الصراحة احسن واحد فيهم. يعني بص قافل ازاي من كريب، قافل عليه كويس قوي. التانيين يعني ممكن، عارف انت لو خد مطب ممكن الكريب اصلا يترمي بره الموتوسيكل. نفس فكرة العجين بتاع سيتي كريب وكريب كومباني، نفس العجين بالظبط، مفيش اختلاف. الا ان هنا الزنجر بانيه البيت. عارف انت لما تيجي تخش تعمل كده بانيه بالبقسماط، هو أو. انا حاطط عليه شويه حاجات زياده: خضار، جبنه رومي، زيتون، كاتشب، مايونيز. خبزينه كان تقريبا حاطط كده كاتشب مش احسن حاجه، وحاطط طماطم. هنا حاطط كاتشب كويس، حاطط طماطم الاتنين. رومي، بص، بانيه البيت بالظبط. بصراحه بانيه البيت مش مديني احساس كده الزنجر وانا باكل الفرايدي تشيكن فاهمني؟ فمش معجبنيش يعني. كنت افضل ان هو يبقى زنجر على الاقل زي ما انا طلبته. فدي حاجه صراحه ما تحسبش الجد. دول اللي هيكسب هما الاتنين دول، واحد منهم هنرتبهم. خبازينو اقل واحد، بعد كده جاد، نيجي لسيتي كريب وكريب كومباني. ناخد الفراخ لوحدها. سيتي كريب، توابل سيتي كريب احسن من كريب كومباني، ولكن كريب كومباني واخد فيلينج ان في فراخ كده بتاكلها. حجم الفراخ اكبر في كريب كومباني. هنا في بيف، سموكد بيف في كريب كومباني، مش موجوده في كريب كومباني، مش موجوده في سيتي كريب.
بالنسبة لي التجربة على بعضها كتجربة عامة، كريب كومباني هو يكسب، هو رقم واحد لسبب في فيلينج انك بتاكل فراخ مع كل الانجريدينتس الموجوده او كل المكونات الموجوده زائد البيف سموك بيف، مديه طعم جميل قوي للكريب. زائد ان الجبنه اللي في كريب كومباني هي اكتر شويه من سيتي كريب. انت عايز تاخد فيلينج انك بتاكل فراخ وحجم الفراخ يكون كبير، روح لكريب كومباني. لو انت عايز يكون فيه سموكد بيف، لو انت عايز تاكل حاجه فيها تتبيله وعايز طعم اقوى شويه، مش فارق معاك ان يكون فيه بريدنج الطبقة اللي حوالين الفراخ اللي بره ديت كتير شوية، روح لسيتي كريب. التتبيلة هنا فيلينج احساس الفراخ ده بالنسبة لي يعني مهم. ممكن يكون انت بالنسبة لك مش فارق معاك، انت عايز تتبيلة تكون قوية وخلاص فهتروح هنا. انا هروح هنا، انت ممكن تروح هنا. كل اللي احنا جربناه النهاردة مفهوش مشكلة انك انت تطلب منه، ولكن هي اذواق مختلفة. لو بتحب كريب البيت ممكن تطلب من جاد. خبزين صراحة ما اتبسطتش من التجربة بتاعته بسبب الحاجات اللي انا قلتها. بس كده، استنونا الاسبوع الجاي في نفس الميعاد يوم الجمعة الساعة 5 في حلقة تانية. هنعمل تصويت تاني، هنشوف ايه الاكلات اللي انت تختاروها وهنجيب منها الاسبوع الجاي وهنعمل المقارنة.